اوف اوف، بدي اشتغل شغلة حلوة يا شباب، ايش رايكم؟ دعدوع، تعرف بدي اشتغل؟ ايش بدك تشتغل؟ قل لي ايش بدك تشتغل؟ مثل مين يعني؟ بدك توضح مشان العالم تفهم يا قي. ايش مثل لا والله بدي اشتغل يعني؟ يعني شلون بتريد؟ لك يا دحدوح بدنا نشتغل نعيش، يعني الملوخية ما بتطعمي ورا، يعني بدنا شيء يطعمي بنك، نشتري سيارة، نشتري بيت. ايش بقى خاي؟ فكر بقى انت، فكر. ايش بدي افكر معك انا؟ ايش بدي يطلع لي منه انا؟ فرجيني شو بدي اشتغل. اول شغله، اول شغله بتشلح الكنزه النظيفه، لان هي غاليه. بتجيب الكنزه بتلبسها بتنفخ النفيخه. شدوا كبسوا. ها؟ هذا احلى محتوى لعيون اللي انا وعندي انا، عرفت؟ هيك في منا نتيجة مصاري كتير. الله يحيي الشباب. ابو الشد، والله انت مخترع، يعني تطالع النفيخة تحط بالبلبونة وتشتغل. شيل لعيون النانا وجيانا.